السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي لو احنا عندنا مخطط وعايز ان انا احوله ل 3D. طيب هاجي هنا وارفع المخطط وهقول له انشاء صورة، وممكن تستعمل اي موقع تاني، مش شرط تروح لجيميناي. اي موقع تاني بيحول البرومت لصورة، وهديله البرومت ده سيبهولك حول لي ال 2D فلور بلان تمام ل 3D موديل، حول لي الاركتكشر فلور بلان لرياليستيك 3 دي انتريور فلور بلان. تمام، تقدر تعدل في الوصف ده زي ما انت عايز، ده مجرد امر، فتقدر تعدل فيه زي ما انت عايز. طيب على ما يعمل خلينا نروح للموقع اللي انا بحبه جدا. تمام، ده اسمه فلو، هسيب لكم برضو الرابط بتاعه. اقول له مشروع جديد، واقول له ان انا عايز ارفع صورة، وهقول له ان انا مش عايز فيديو، انا عايز صورة، واديله البرومت واقول له انا عايز 4 صور. الجميل في دوت ان انت بتستعين بال ثانية. لا، الصورة في حاجة خطوة نسيتها، هقول له الاضافة الى الطلب. تمام، وهقول له دوت ماشي، وهقول له اعمل لي 4 صور. لازم اضيف له الصورة المرجعية. تعال نشوف الصور اللي اتعملت. تمام، ده الاصلي الفلور بلان، وتعالى نشوف ال 3 دي اللي عملهم، وعملهم بسرعة الصراحة اهوت. تمام، اكيد في اخطاء، لكن احنا بنتكلم على ان هو قدر فعلا يحول البلان لحاجة 3D في وقت قياسي. تمام، انت طبعا عملنا 4 صور عشان تشوف افضلهم والحاجة اللي انت حاسس انها مظبوطة، زائد ان بعد ما احنا عملناها نقدر نقول له انا عايز اعدل في جزء معين. تمام، يعني لسه البروت موجود، ممكن تقول له الغي لي السلالم كلها، او اغير لي في حمام السباحة، او اضيف لي اشخاص زي ما انت عايز. دي اهي زي ما انت شايف نماذج كتير جدا موجودة. جيميناي لسه. تمام، عشان كده انا بحب الفلو، لكن هو نفس البرومت ممكن تاخده لأي موقع من المواقع، ممكن توديه ليوناردو، ممكن توديه أي حاجة تانية، هيشتغل معاك بدون أي مشاكل خالص. وتعالى نشوف الصورة في جيميناي، خدت وقت طويل شوية، أطول من فلو، لكن النتيجة النتيجة مش 3D، دي حاجة غريبة. تمام، مع ان انا قايل له في البرومت حولها ل 3D. تمام، فبذلك فلو رغم ان هما الاتنين معتمدين على نفس الذكاء الاصطناعي، لكن طلع لي نتيجة اسرع، وطلع لي النتيجة زي ما انا عايزها. تمام، دي كانت من ضمن الحاجات الغريبة يعني. هو مشكلته بس ان لما تديله اي كلام تقول له اكتب لي بالعربي، يروح هو مترجمه على طول للانجليزي، يعني بيكتبها صح بس بالانجليزي. تمام، ممكن بقى تيجي هنا وتقول له انا عايز اعمل تحريك، ونقول له ممكن تقول له ايه مثلا انيميت. انيميت يعني بديله الكرة في ملعبه وبقول له اعمل اللي انت عايزه. ماشي، ممكن اقول له حرك الكاميرا، ممكن اديله صورة تانية وهو يبدأ يحرك من الصورة دي للصورة دي. خلينا نعمل فيديو واحد. تعال نشوف الفيديو. كأن عندك الحاجة 3D وانت بتلفها زي ما انت عايز وكل حاجة. فأتمنى يعجبكم الفيديو ان شاء الله.